يا ابنتي، هل توافقين على الزواج من هذا الفتى؟ ما بعرف، احتمال. شلون احتمال؟ يا موافقة يا مانك موافقة. بس يا شيخ هو أحيانا بيعصب علي. ها؟ لك يا بنتي أنا ماني مصلح اجتماعي، يا موافقة يا مانك موافقة. هلا شوف، من ناحية إنه أنا بحبه بحبه. تمام. بس بتعرف شو؟ ما بحسه خرج مسؤولية، لعنوع شوي. خلص إذن يا ابنتي أنت مترددة، دعي هذا التردد قليلا وفكري قليلا ثم يعني خذي قرارك. بالله مشان تجي وحدة تانية وتاخده مني، وحد الله شيخنا. لا إله إلا الله. خلص إذن أنت موافقة. ما هذا ما هذه اللغة؟ خلصينا لك يا بنتي، ورانا كتب كتابين. لا إله إلا الله. حتى أنت عم تعصب علي يا شيخي، داخلك بسرعة مني. لا أقصد يا ابنتي، لا أقصد، لا أقصد. صحيح شيخي، تعال أقول لك، شو رأيك جرب لي إياه شهرين زمان؟ زبط زبط، ما زبط نشوف غيره. تجربينه شهرين؟ هل هو فستان حتى تجربينه شهرين؟ بس يعني هو بتعرف شو؟ بطل يهتم فيني. يا صبر أيوب، يا صبر أيوب. أنت بتعرف يا شيخ، الاهتمام ما بينطلب، بس ينطلب بصير مثل بعضه. فهمت عليك، فهمت عليك، لكن قرري، أتتزوجين منه أم لا؟ صحيح شيخي، لك كمان طلع بيسمع كلام أمه كتير، هاي المشكلة بدنا نلاقي لها حل هون. بر الوالدين مطلوب. وامبارح بالليل دقيت له طلع خطه مشغول، أنا قلبي حاسسني إنه عم بيخوني من هلا. دعينا نمحي الماضي ونفتح صفحة جديدة. أنا شو عامل لربي اليوم ماني عرفان. بس أنا بحبه. شو رأيك شيخنا؟ قلي قلي أنت أمانة، وافق ولا لا؟ وافق ولا لا؟ شو؟ بتعرفي يا بنتي، أنا أول مرة بقول لحدا بلالك هالجوازة، بلالك هالجوازة. بلاها؟ يعني أنت حسيت فيني؟ شفت شلون أنت حسيت فيني؟ لا والله حسيت فيه له.